تعبيرين باللغة الألمانية يمكن تكون أول مرة بحياتك تسمع فيهم. تابع الفيديو للأخير وعطيه like، واكتب لي بالتعليقات إذا كنت بتعرفهم من قبل ولا لا. أول عبارة عنا هي sich erkenntlich zeigen. sich erkenntlich zeigen يعني التعبير عن الشكر عن طريق رد المعروف بمعروف أو عن طريق هدية. فمثلا رفيقك عمل معك بزمانه خير، فأنت حبيت تقدم له هدية بسيطة تعبيرا عن شكرك، فبتقول له Das ist ein kleines Geschenk von mir und somit möchte ich mich dir erkenntlich zeigen. يعني هي هدية بسيطة مني وحبيت أعبر لك فيها عن شكري وامتناني. تاني عبارة عنا هي Tacheles reden أو Tacheles sprechen. Tacheles reden هو الحديث أمام الملأ والجميع بشكل جدي وجريء. فمثلا اجى عضو مجلس شعب جديد وصار يحكي وينادي بحقوق الإنسان بشكل جدي وصارم، فبتقول Endlich mal jemand, der Tacheles redet und allen klar macht, was Menschenrechte sind. يعني أخيرا اجى حدا يحكي بشكل جدي وجريء ويوضح للكل شو هي حقوق الإنسان.